بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن الإنسان لا يطغى. كلا معناها حقا، وهي زجر وردع. إن الإنسان يعني جنس الإنسان، لا يطغى. اللام مؤكدة، اللام توكيد. يطغى يعني يتعاظم ويترفع ويتكبر على خلق الله عز وجل، وقد يتكبر على الخالق سبحانه وتعالى. أن رآه استغنى، يعني إذا رأى نفسه غنيا بالأموال يعني يعجب بنفسه، يعجب بمنصبه، يعجب بأولاده، يعجب بكثرة أمواله، فيحصل له تجاوز الحد، يحصل له عصيان الرب تبارك وتعالى. قال تعالى: إن إلى ربك الرجعى، يعني إلى ربك المصير والعودة، فيجازي كلا بعمله، سواء كان الإنسان يعمل عملا صالحا أو غير ذلك. قال تعالى: أرأيت الذي ينهى، يعني أخبرني. أرأيت معناها أخبرني، وهذا تعجب، والمخاطب هو النبي صلى الله عليه وسلم، نبينا والأمة كذلك. ينهى يعني يزجر يعني يمنع عبدا إذا صلى. وهنا الآية ذكر أهل التفسير أنها نزلت في أبي جهل عمرو بن هشام قبحه الله، وهو الذي كان ينهى نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أن يصلي، لأنه يرى أن اللات والعزى الأصنام أنها يعني هي التي ينبغي أن تعبد. قال تعالى: أرأيت إن كان على الهدى، يعني هنا المخاطب أبو جهل، ويشمل كل من ينكر عبادة الله سبحانه وتعالى. يعني إذا كان هذا الذي يصلي على الطريق المستقيم وعلى الطريق الصحيح، فكيف تفعل أنت يعني أيها الناهي؟ قال تعالى: أو أمر بالتقوى، يعني أمر غيره بتقوى الله عز وجل. فنبينا صلى الله عليه وسلم يهدي للتي هي أقوم، يأمر بالخير. أرأيت إن كذب وتولى، هنا الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني كذب بلسانه، كذب الأخبار، وتولى أعرض بجسمه وبدنه، وصد عن التذكير والتعليم. ألم يعلم بأن الله يرى، هذا تهديد وتخويف. يعني هذا الناهي المتكبر ألا يدري أن الله سبحانه وتعالى يراه وسوف يجازيه بعمله؟ قال تعالى: كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية. كلا ردع وتهديد، ومعناها حقا كما عرفنا. لئن لم ينتهي يعني إن لم يترك فعله القبيح، لنسفعا بالناصية. هنا مؤكدة الجملة بتوكيدين، اللام ونون التوكيد الخفيفة، لنسفعا غير مشددة. ونسفعا يعني لنحرقنه، السفع الإحراق، أو نأخذه بشدة. والمقصود بالناصية مقدمة الرأس، يعني سوف نأخذ بمقدمة رأسه بشدة، أو سوف نحرقها. قال تعالى: ناصية كاذبة خاطئة، يعني صاحبها كاذب، صاحب هذه الناصية
كاذب. قال تعالى فليدع ناديه ليطلب هذا الناهي المتكبر جماعته ورفاقه أهل ناديه، يعني الذين يجلس معهم ويتسلى بهم. إن كان صادقا أنه قوي فليأتي بمن يساعده ويعينه من أصدقائه. قال تعالى سندع الزبانية. السين هذه تدل على القرب، أي إن دعا أقرباءه وأصدقاءه لكي يضروا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعونا الزبانية، يعني الله يرسله وهم خزنة النار وهم غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال تعالى كلا لا تطعه واسجد واقترب. كلا ردع وتهديد لأبي جهل ولمن كانوا معه من مساعديه، ويحتمل ذلك أنه ردع كذلك للنبي صلى الله عليه وسلم وتوجيه أن يطيع أبا جهل في ترك الصلاة، وليس فيه تهديد للنبي صلى الله عليه وسلم، وإنما فيه التقويه وفيه التصبير، يعني أثبت وأصبر ولا تطع هذا الكافر الظالم المتكبر في أن تترك الصلاة. قوله سبحانه لا تطعه يعني لا تستجب له ولا تسمع كلامه ولا تخف منه، واسجد استمر في صلاتك لا تنقطع عنها، واقترب بصلاتك يعني تقرب بصلاتك إلى الرب تبارك وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. قوله تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر هنا ضمير جمع، هو في اللغة العربية للجماعة، ويطلق أو يمكن أن يستخدمه الواحد للتعظيم لكي يعظم نفسه، والله عز وجل هو العظيم سبحانه وتعالى. أنزلناه يعني القرآن، وفي السورة لم يسبق للقرآن ذكر، وهذا كونه لم يسبق له ذكر وإنما الضمير أنزلناه يعني لشرف القرآن ولعظمته ولكونه يعني معروف لا يجهل. أنزلناه في ليلة القدر، الليلة التي تسمى ليلة القدر. ونزول القرآن في ليلة القدر على قولي أن الله أنزله جملة واحدة إلى بيت العزة في السماء الدنيا، ثم نزل على نبينا صلى الله عليه وسلم مفرقا بحسب الوقائع خلال 23 سنة. وقيل معناه أن الله عز وجل ابتدأ إنزاله في ليلة القدر، ابتدأ إنزال القرآن في ليلة القدر. هذان قولان مشهوران عن المفسرين وعن أهل العلم. وسميت ليلة القدر بذلك إما أن يكون من القدر يعني الشرف لأنها ليلة فاضلة فهي خير من 1000 شهر كما ورد، والثاني أنها من التقدير لأن الله يقدر في هذه الليلة أرزاق الناس وآجالهم ويقدر الخير والشر في السنة المقبلة. هذه يعني معنى تسمية هذه الليلة بليلة القدر. أسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يتقبل مني ومنكم ومن جميع المسلمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.